عليكم مشاهدينا الكرام. رمضان الكريم، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. كل عام وأنتم بألف خير. اليوم إن شاء الله غادي نديرو واحد ليكزارسيس دابليكاسيون على لي سيبور كونتابل اللي درناه في الحلقة الماضية، يعني في حلقة 8. غادي نديرو اليوم ليكسبليكاسيون ديال هاد لي سيبور كونتابل. يعني اليوم غادي نديرو اكزارسيس، غادي نبداو بالجورنال. دونك اليوم ان شاء الله غادي نديرو واحد ليكزارسيس دابليكاسيون على لي سيبور كونطابل اللي شفنا في الحلقه الماضيه، يعني الحلقه 8 شفنا لي سيبور كونطابل. دونك اليوم غادي نديرو واحد ليكزارسيس دابليكاسيون على لي سيبور كونطابل. لي سيبور كونطابل اللي هما بياس كونطابل، بياس كونطابل، كاين جورنال، كاين le grand livre, كاين balance. la balance. هادو هما لي سيبور كونطابل. هادو شفناهم في الحصة الماضية، يعني الحلقة 8، يعني لا سيونس 8 شفناهم في الحصة 8، يعني الحلقة الماضية. دونك تابعوا معايا باش نديرو هاد ليكزارسيس دابليكاسيون. غادي نبداو بهاد لي جوج بياس كونطابل اي لو جورنال. ابري غادي نديرو عاوتاني حلقة أخرى على الكغون ليفغ لا بالونس. دونك عندنا ليكزارسيس دابليكاسيون، يعني غادي تلقاوه في الاول ديال الفيديو. غادي تلقاو داك ليكزارسيس دابليكاسيون، راه غادي تلقاوه في الاول ديال الفيديو محطوط، وهنا غادي تقدروا توقفوا الفيديو حتى تقراوه. راه درتو على شكل الفوتو، غادي نوريه لكم على شكل فوتو. درتو على حساب هاد الفوتو هادي. هنا كاين البيلون، وهنا كاين لي زوبيراسيون اللي دارت لونتربريز. يعني عطاونا لي دوني اللي فيها البيلون وفيها لي زوبيراسيون اللي دارت الشركه ديغون هاد لا بيريود هادي. او طرافاي افير بريزونتي لو ليفر جورنال، لو غران ليفر اي لا بالونس. دونك من هاد لي دوني هادو غادي نحاولوا ناخدو نديرو الجورنال، ابري غادي نديرو لو غران ليفر، ابري غادي نديرو لا بالونس، ابري غادي نحاولوا نديتيرمينيو لو ريزولطا دو ليكزارسيس. ليكزارسيس، وغادي تلقاو الفوتو ديالو في الديبي ديال الفيديو. وهنا غادي تقراوه مزيان، ابري غادي تتبعوا معايا في لو جورنال. قلنا لو جورنال se présente comme suit. Donc au journal de l'entreprise le 1/1/21. عندنا البيلون فيها في لي زوبيراسيون داكتيف. غادي نقرا عليكم هادو لي زوبيراسيون اللي كاينين في الاكتيف. كاين فوند كوميرسيال فيها 23000، لي كونستركسيون فيها 30000، ماتيريال دو بيرو فيها 10000، لي كليون فيها 7000، لا بنك 71000، لا كيس 13000. هادو لي زوبيراسيون ديال لاكتيف دو بيلون غادي نديروهم في الجورنال في الديبي. دونك هنا غادي نجيو نديرو لو فوند كوميرس، غادي نسجلوهم في الجورنال فون دو كوميرس. نسجلوهم واحد بواحد لو فون دو كوميرس، كونستركسيون، كلشي هاد لاكتيف دو بيلون غادي يكونوا هنا في الديبي ديال في لاكتيف في الجورنال ديبي. ماتيريال دو بيرو
matériel de bureau la banque et la caisse. غادي نجيو نديرو لي مونطون ديالهم. فون دو كوميرس عندنا 23000. لي كونستركسيون عندنا 30000. الماتيريال دو بيرو عندنا 10000. كليون نسيت كليون غنديرو هنا بين لا بونك و لا كيس. كليون بانك كيس باردون. دونك كليون عندنا 7000. لا بانك 71000 et la caisse 13000. فوالا هادو هما لي زيليمون ديال لاكتيف دو بيلون غيكونوا في الديبي ديال في الجورنال. غادي نجيو للباسيف. عندنا فيه الكابيتال بيرسونيل اللي هو 70000. لي زومبران اوبري دو لا بونك 50000. الفورنيسور 34000. دونك هادو غادي نديروهم في كريدي ديال الجورنال. دونك الباسيف ديال البيلون غنديروه في الكريدي ديال الجورنال. دونك هنا عندنا الكابيتال غنديرو هنا كابيتال لي زومبران تبعو الفورنيسور يعني الممولين فورنيسور. دونك هادو غادي نديروهم كريدي. دونك لاكتي كابيتال 70000 70000. لي زومبران 50000. هنا فورنيسور 34000. غادي نجيو نسدو هنا لو جور سويفون. يعني هنا غادي نديرو لي بيلي. لي بيلي هو لو بيلون دو لونتربريز. بيلون دو لونتربريز. بيلون دو لونتربريز هذا هو البيلون اللي عندنا. عندنا الفون دو كوميرس في الاكتيف 23000. كونستركسيون 30000. ماتيريال دو بيرو 10000. كليون 7000. لا بونك 71000. لا كيس 13000. في الباسيف ديال البيلون هما هادو. عندنا الكابيتال لي زومبران فورنيسور. لي بيلي هو bilan de l'entreprise. هذا هو البيلون دو لونتربريز في لو 1 لو 21. دونك غادي نباسيو ندوزو les opérations. Donc au cours de la première quinzaine janvier 2021 l'entreprise a effectué les opérations suivantes. Le 2-1 يعني في النهار جوج après le bilan دارت واحد l'achat de marchandises 18000 dirhams. La facture numéro A130 réglée par chèque bancaire. Numéro 125 304. دونك هنا هاد لوبيراسيون دارت واحد l'achat de marchandises. قبل ما نمشيو نحطوه في الجورنال غادي نحاول نشرحوه هنايا. دونك لو 2 1 21 هنا نديرو فيها لوبيراسيون سويفون. قلنا في لو 2 1 دارت واحد l'achat de marchandises. يعني دارت واحد l'achat marchandise اللي هو 18000 درهم. هاد l'achat de marchandises réglé par chèque bancaire. هاد l'achat de marchandises réglé par chèque bancaire. هنا غادي نشرحو opération par opération. réglé par chèque bancaire. فوالا. دونك هنا شحال من كونت غادي نفتحو؟ غادي نفتحو دو كونت اللي هو المارشانديز. شرات 18000. الكونتر بارتي ديالو باش شراتو بلا بنك. دونك هنا غنديرو لا بنك. ديجا درنا هاد لي كونت. يعني هاد لي كونت غنطبقوهم قبل ما نديرو لوبيراسيون في لو جورنال. خصنا نديرو هاد لي كونت
غنديروهم حنا في شي وثائق ولا شي حاجه باش ما نغلطوش. غنديروا لي كونت كيفاش غنديروهم باش ما نديروش لا بنك هنايا ونديروا المارشانديز مثلا هنايا، ولا نديروا العكس نديروا الكونفونداسيون ديال لي كونت. نو، حنا خصنا نحاولوا نحطوا دابور لي كونت، ابري نحطوهم في الجورنال باش ما يكونش عندنا الوساخ في الجورنال. خص الجورنال يكون نقي. دونك قلنا في لو دو 1 دارت واحد لاشط مارش. دونك هنا شرا واحد لا فواتور le 3A 2021 achat une voiture d'occasion 25 000 dirhams, réglé moitié par chèque bancaire et la moitié en espèces. C'est-à-dire le 3A دار واحد l'achat d'une voiture. Donc هنا شرا la voiture, achat d'une voiture. شراها 25 000 درهم. خلص la moitié 25 000 درهم. la moitié خلصها بشيك، moitié chèque bancaire et la moitié espèce. donc هنا غادي نفتحو 3 كونت. شنو هما اللي غادي نفتحو؟ غادي نفتحو الكونت ديال الماتيريال دو ترونسبور اللي هو اون فواتور. غنفتحو الكونت ديال الماتيريال دو ترونسبور، ماتيريال دو ترونسبور، وغادي نفتحو لا بنك اي لا كيس. صافي شحال الكونت اللي فتحنا؟ 3 كونت ديالي كريدي. دونك هنا شرا واحد لا فواتور 25 000، خلص لا موتي بلا بنك لا موتي كيس. دونك غادي نفتحو 3 د لي كونت ديال لا بنك اي ليسبيس اي ماتيريال دو ترونسبور. الماتيريال دو ترونسبور غادي تكون بطبيعة الحال ديبيتي 25 000. فوالا 25 000. لا موتي ديالها غادي تكون 12500 خرجت من لاكيس 12500 et la moitié la deuxième خرجت من لا بنك 2500. دونك 2500 زائد 2500 غادي تعطينا 25000. دونك هنا فتحنا 3 د لي كونت. الكونت اللي غادي تكون في الديبي في الجورنال هي ماتيريال دو ترونسبور. ماتيريال دو ترونسبور. ماتيريال دو ترونسبور تخلصات بلا بنك اي لا كيس. دونك ماتيريال 25000 هنا 12500 لي بيلي شيك نيميرو شيك نيميرو باش شرا هو 125 305 305. هادو هما اللي كندير دابا، هادو هما لي بياس دو جوستيفيكاسيون، يعني لي بياس كونطابل. هنا لا فاكتور نيميرو 130، هنا خلص بالشيك نيميرو 125 حيت لاكيس ما عندهاش لا بياس، كنا ريغلومون باغ شيك. يعني الشيك نيميرو غادي ناخدو واحد لا جوستيفيكاسيون، يعني الشيك نيميرو 125 305 هو لي بيلي ديال هاد لوبيراسيون. دونك غادي ندوزو لوبيراسيون ديال لو 4. لو 4 1. دونك هنا غادي نديرو نفس الطريقة باش كل اوبيراسيون نحاول نشرحوه عاد نحطوه في الجورنال. دونك اش غادي نديرو في لافان ديال الجورنال هنايا دائما الا كملنا الجورنال كنديرو اغوبورتي، كنديرو لا سوم اغوبورتي، يعني غادي نحسبو هذا وهذا ونحطوهم هنايا. دونك هنا ما عندناش فين نكتبو، غادي نسدوه هنا باش نبداو الجورنال الجديد. دونك اغوبورتي حيت السبوره صغيره، ندير اغوبورتي
اغوبورتي. غادي نحسبو هاد لي سوم ونشوف شحال غادي يعطينا هاد اغوبورتي. لتحت غادي نديرو اغوبورتي وغادي نحسبو ديبي الكريدي وغادي نديروهم اغوبورتي. دونك غادي نحسبو. هنا لقيت 197 فوالا التوتال ديال ديبي 197,000. نورمالمون خصنا نلقى نفس المونطون 70,000 بلس 50,000 بلس 34,000 18,000 نفس الشيء. لقيت نفس الشيء خص يكون 197,000. فوالا هذا لي سوم اغوبورتي. غادي نجيو لاباج جديدة، يعني غادي نحاولو نديرو حنا هادي لاباج جديدة. دونك فوالا لي سوم اغوبورتي. نبدا مع البال لي سوم اغوبورتي. فوالا فوالا دونك هنايا غادي نديرو اغوبورتي. قلنا 197,000 197,000. فوالا غادي نجيو لوبيراسيون سويفون. لوبيراسيون سويفون يعني وصلنا لو 4. لو 4 دار واحد الفونت دو مارشانديز 18,500. La facture A 131 payable 3,000 dirhams en espèces, le reste à crédit. هنا دار واحد الفونت نقولو عليها فونت مارشانديز. هادي لونتربريز دارت الفونت مارشانديز اللي هي 18,500. هاد 18,500 بيابل 3,000 درهم réglé par chèque une espèce plutôt espèce et le reste à crédit. Le reste à crédit. يعني غادي نديرو شحال هاديك لو ريست 18,000 18,500 موان 3,000 اللي خلص غتبقى لينا 15,500 هي لو ريست. دونك شحال من كونط غادي نفتحو هنايا. دونك هنايا عندنا الفونت مارشانديز 18,500 3000 اسبيس تخلص في 3000 اسبيس اي لو ريست كريدي. دونك دار واحد الفونت. دونك هنا غادي نفتحو لو كونت ديال فونت مارشانديز. فونت مارشانديز يعني المارشانديز تباعت خرجت 18,500 غادي نديروها في الكريدي. كونتر بارتي غتكون عندنا بطبيعة الحال اسبيس دائما هو لا كيس كريدي دخلت ليها 3000 درهم. لا ريست اكريدي شكون غيكون ريست اكريدي يعني فونت اكريدي. قلنا هذيك المرة فونت اكريدي هي كليون كليون اللي غادي كنسالو ليه 15,500. دونك هادي لو كونتر بارتي هذا بلس هذا يساوي هذا. دونك غادي نجيو الفونت دو مارشانديز يعني النهار 4 جورنال. دونك لي كونت غادي نبداو بلي كونت ديما ديبيتي. عندنا لا كيس ديالو 4 كيس اي كليون. كونتر بارتي فونت مارشانديز
فونت مارشانديز نديرو هكا فونت مارشانديز دايما باش نختصرو. الكيس قلنا دخلت ليها 3000 كليون عنده بليتو كليون عنده 15500. فونت دو مارشانديز غادي تكون في الكريدي هي اللي هي التوتال ديالهم 18500. فوالا لي بيلي هو فونت دو مارشانديز فاكتور نيميرو A 131 يعني بيس فاكتور اف نيميرو A 131 هذا هو لي بيلي. غندوزو لوبيراسيون ديال لو la même jour, voilà, la même jour, le 4-1, la même jour aussi, la même jour, دار واحد l'opération أخرى, le 4-1, 4-1, la même jour, 4-1, دار l'opération. Règlement au fournisseur de marchandises d'une somme 5000 dirhams par chèque bancaire. في ذاك النهار خلص واحد الفورنيسور 5000 درهم في لا ميم جور 4-1. دونك غادي نديرو نخلصو بلا بنك بار شيك بونكير. انا غادي نديرو فورنيسور ريغلومون دان فورنيسور بار واحد الفورنيسور جا خلص لونتربريز. يعني غادي نفتحو شحال من كونت؟ غادي نفتحو دو كونت ديال الفورنيسور ار الكونت ديال لا بنك. هاد الفورنيسور جا خلص لونتربريز بلا بنك. دونك غادي نفتحو كونت فورنيسور اي كونت بنك. دونك كونت فورنيسور غادي تولي عندنا ديبيتي يعني خلصنا حنايا واحد الفورنيسور خلصناه 5000 درهم. باش خلصناه خرجنا الفلوس من لا بنك ديبي كريدي ديبي كريدي على كونتر بارتي. دونك هنا غادي نجيو نسولديو الفورنيسور خلصناه 5000 باش خلصناه خرجنا الفلوس من لا بنك بلا بنك 5000 ديما هكا 5000 ديبيلي هو règlement fournisseur chèque numéro 125-305. Donc chèque خلصنا par chèque numéro 125-306 125-306. هذا هو لي بيلي ديال هاد لوبيراسيون. دار جوج اوبيراسيون في النهار. في النهار دار فيها واحد فونت مارشانديز كيس كليون او ميم طون هو خلص الفورنيسور ب 5000 درهم. في لو 6-1 دار واحد لاشا د مارشانديز 24000 فاكتور بي شيك بونكير. دار في لو 6-1 دار عاوتاني واحد لاشا د مارشانديز. هنا غادي نفتحو دابا غادي تفهمو مزيان حيت كنعاودو لوبيراسيون غادي تفهمو. لو 6-1 دار واحد لاشا د مارشانديز 24000 بي بار شيك بونكير. دونك اش من كونت غادي نفتحو هنايا نفتحو المارشانديز كونت مارشانديز achat de marchandise et payé par chèque bancaire يعني غادي نفتح لا بنك ديبي كريدي ديبي كريدي يعني لاشا دار لاشا يعني الاشيت. غادي نفتحو الكونت غادي نديبيتيو الكونت ديال المارشانديز اللي هي 24000. لا بنك غادي نكريديتيوها نخرج بها الفلوس. دونك هنايا نفس الشيء غنجيو لهنا مارشانديز achat de marchandise كيفاش كدير لونتربريز. اي اوبيراسيون دار خص يدار في الجورنال ديالها. شحال شرات 24000 باش بلا بنك كونتر بارتي لا بنك. خص ديما في الجورنال هاد الكونتر بارتي خص ديما الديبي يساوي الكريدي. الا غير لقينا واحد كبر من الاخر دونك حنا غادي يكون عندنا واحد ليغور في لي زونجسترومون كونطابل اكيد. دونك هنا غادي نديرو فاكتور نيميرو 60 حيت خلص
achat de marchandises 24 000 dirhams, facture numéro F70 pays chèque bancaire numéro نقدر نديرهم بجوج نديرو facture par exemple facture numéro 70 et chèque 125 307 هذا هو لي بيلي ديال داك النهار. شنو دار؟ غادي نجيو لوبيراسيون 7-1 دار الفوند مارشانديز 7-1 دار واحد الفوند دو مارشانديز. نقراو ندير عاوتاني نفس لوبيراسيون باش نفهمو دائما، حيت الا كنعاودو لي كونت بحال هكا غادي تفهمو كيفاش كنسجلو دوك لي زيبوراسيون مزيانين. دونك 7-1 دار واحد الفوند مارشانديز باع 42000 درهم، غيقلي 1000 درهم اونيسبيس اي 3200 درهم اكريدي. دونك هنا دار واحد الفوند مارشانديز، فوند مارشانديز ديما نكتبوها هكا، نقراو التمرين ونكتبوها شنو كاين. دار الفوند مارشانديز شحال دار؟ دار الفوند 42000 درهم. هاد 42000 درهم كيفاش تخلصات؟ دونك 42000 درهم بي باغ شيك بونكير، 42000 درهم غيقلي نخلص فيها واحد 1000 درهم، خلص 1000 درهم اسبيس، فوالا نكتبوها اسبيس، خلصها اسبيس اي 3200 اللي بقات 3200 دارها اكريدي. فوالا هاد لي زوبيراسيون اللي داير الفوند مارشانديز التوتال ديالها داير فيها 42000، واحد 1000 درهم دارها اسبيس تخلص منها اسبيس، و 3200 خلاها اكريدي. دونك هنا غادي نفتحو شحال من الكونط؟ غادي نفتحو شحال من الكونط؟ غادي نفتحو، نخليكم تفكروا، غنفتحو 3 د لي كونط. وحده ها هي باينه فوند مارشانديز، كونط مارشانديز ديبي كريدي، خرجات كامله 42000 درهم. دوزيام كونط، تروازيام كونط ديبي كريدي، اش غادي نفتحو هنايا؟ دونك اسبيس كيعني دائما كيس، بعنا دخلنا شحال؟ دخلنا 1000 درهم. لو غيست خليناها اكريدي. لمن درنا الكريدي؟ درناها للكليون، حيت ديما فونت اكريدي كليون، اشا اكريدي فورنيسور. فونت بعنا لمن؟ للكليون، شرينا عند من؟ عند الفورنيسور. دونك هنا الكليون كنسالو ليه 3200، دونك هادي زائد هادي 3200 زائد 1000 غادي يعطينا 42000. دونك غادي نجيو نديروهم، نديرو كليون عندنا 3200 درهم، كيس دخلنا 1000 درهم، بعنا اش درنا بهادو؟ كونتر بارتي ديالو فونت مارشانديز اللي هي 42000، هادي زايد هذا. دونك لي بيلي فاكتور نيميرو A132، فاكتور نيميرو A132 هذا هو لي بيلي ديال هذاك النهار. دونك غادي نديرو عاوتاني اغوبورتي، باسكو حنا السبوره صغيره غادي نحاول نحسبو ونديرو اغوبورتي بلاصه هذا. دونك غادي نمسحو لونسيان اغوبورتي. ديما لاباج الا كملات ليك حتى في لونجيسترومون ديالك كدير لي زونجيسترومون كونطابل كملات ليك لاباج، راه ضروري دير اغوبورتي سوا في طابلو اليكسيل سوا في مانييل، ضروري تحسب هادو دير اغوبورتي ودير عاوتاني هنايا لي سولد بريسيدون كديرو هنايا وتبدا عاوتاني زوبيراسيون تهبط. دونك غادي نديرو حنا نفس اغوبورتي زعما هنا غادي نحاول نديرو لا فان د لاباج اغوبورتي الناس ديناها. دونك هنا غادي نحسبو عاود سنلقاو نفس المونطون نعقلو عليها، نديرو 89500
88500. فوالا وغادي نبداو صفحة جديدة، يعني غادي نتبعو لي زوبيراسيون ديالنا حتى نكملوهم. فوالا هذا هو المشكل، يعني هاي السبورة صغيرة شوية، داكشي علاش حنا كنديرو اغوبورتي شاك فوا. دونك اغوبورتي، دونك لوبيراسيون سويفون، opération suivant قلنا oui, le 7. Donc le 8.1 recouvrement d'une créance sur un client ديال 51,000 درهم اون اسبيس، دار واحد الريكوفرمون اون اسبيس. دونك هنايا غادي نجيو نديرو شحال من كونط غادي نديرو هنايا. Donc la date le 8/1/5. Le 8/1. Donc le 8/1. Le 8/1 recouvrement d'une créance sur un client 5100 dirhams en espèces. دار واحد لو recouvrement، يعني شنو هو لو recouvrement؟ يعني خلصنا واحد الكليون، خلصنا واحد الكليون 51,100 درهم. 5100 درهم خلصنا 5100 درهم، هي هذيك 5100 درهم. دونك شحال اش من كونط غادي نفتحو هنايا؟ غادي نفتحو دو كونط بطبيعة الحال، دو كونط ريكوفرمون كليون، يعني كليون كونط كليون غادي نفتحوها كليون دي بي كريدي. باش دار لو ريكوفرمون اون اسبيس، خلصنا باسبيس، دونك كيس ديما كيس. دونك خلصنا 5100 كليون نقص ب 5100. فوالا كونتر بارتي، يعني الكليون نقص ولا كيس دخلوا عندنا الفلوس. دونك غادي نجيو نديرو لونجسترومون كونطابل ديالنا. دونك لا كيس ديبيتي 5100، هنا غادي نجيو نديرو كليون 5100. فوالا هنا ريكوفرمون كليون، بياس ريكوفرمون كليون، دونك ريغلومون كليون كليون. فوالا ريغلومون كليون. دونك غادي نمشيو لو 9 le 9/1 le 9/1 le 9/1 le 9/1 اش عندنا؟ règlement d'une dite au fournisseur de marchandises 1000 dirhams par chèque bancaire. خلصنا واحد ديت ديال الفورنيسور، خلصنا ليه 1000 درهم باغ شيك. حنا خلصنا الفورنيسور باغ شيك. فوالا في لو 9 خلصنا، وكاين عندنا الفورنيسور درنا واحد الريغلومون، ريغلومون اون ديت فورنيسور، يعني ريغلومون فورنيسور 1000 درهم باش بلا بنك، يعني الشيك بنك. دونك هنا غادي نفتحو دو كونت فورنيسور لا بنك. فورنيسور خلصناه غادي يكون يتسولدا، غيكون ديبيتي. شحال خلصناه؟ تونس 1000 درهم باغ شيك بونكي، غادي يكون ديبيتي، يعني سولديناه. فين خدينا الفلوس؟ خديناها من لا بنك 1000 درهم. دونك هنا غادي نجيو نديرو فورنيسور ألف درهم اللي يخرجوا من لا بنك 1000 درهم. دونك هنا ريغلومون فورنيسور، ريغلومون فورنيسور par chèque bancaire. دونك هنا غنديرو chèque bancaire 125. دونك chèque 125 308، هي هاديك 308، هي هاديك 308 نيميرو دو شيك. فوالا غادي نمشيو لوبيراسيون سويفون. opération suivante هي لو 10. لو 10 دار واحد الفونت
de marchandises 3250, la facture numéro 103 réglée en espèces. Voilà. Les opérations اللي كيتعاودوا في الشركه راه مزيان باش كتفهموا لي زوبيراسيون باش كتفهموا كيفاش ديروا لي زونغيسترومون كونطابل. دونك هنا وصلنا لو 10. لو 10 ان اش دارت الشركه داك النهار دارت واحد الفوند دو مارشانديز 3250 درهم par réglé en espèces. درنا واحد الفوند مارشانديز. دونك ديما فوند مارشانديز شحال دارت 3250 درهم réglé en espèces. باش تخلصات espèces. espèces شحال تخلصات espèces يعني مخلصه بالاسبيس. دونك هنا اش غادي نديرو اوتوماتيكمون بلا كاع ما ندير لي كونط غادي نمشيو ديريكت غندير الفوند مارشانديز اسبيس. غندير كيس دخلت 3250. هاد 3250 درنا مارشانديز فوند مارشانديز هي 3250. هذه فاكتور numéro 133 F facture numéro 133. voilà. يعني هنايا درنا فونت كيس فونت 3250 كيس غيكون ديبيتي 3250. فوالا كونتر بارتي كريدي ديبي كريدي. لو كونتر بارتي توجور ديال لو كونت الا كانت واحد الكونت ديبيتي لوطر غادي تكون كريديتي الا كانت لوطر كريديتي لوطر غادي تكون ديبيتي. هذا هو البرانسيب ديال لي كونت. عفوا غنمشيو لوبيراسيون سويفون لا ميم جور. في لو ميم جور كاين عاوتاني 10 1 دار واحد الفيرسمون ديال 10000 درهم espèces au compte bancaire de l'entreprise bordereau de versement numéro T57. في le 10 دارت واحد الفيرسمون 10000 درهم espèces au compte bancaire de l'entreprise. في le 10 1 la même jour le 10 1 le même jour دارت واحد الفيرسمون ديال 10000 درهم espèces au compte bancaire. داك الفيرسمون espèces يعني هنا خدات الفلوس من لاكيس وداتهم لا بنك يعني فيرسمون espèces dans le compte bancaire. دونك هنايا خدات من لاكيس 10000 درهم وداتها لا بنك فيرسمون espèces au compte bancaire. دونك هنا غادي نديرو لا بنك 10000 درهم ديبيتات ب 10000 درهم ولاكيس كريديتات حيت خدا الفلوس من لاكيس وفيرساهم في الكونت 10000 درهم. دونك هنايا فيرسمون نيميرو T57 T57. في لو 12 1 دار واحد الفوند المارشانديز le 12 1 دار واحد الفوند مارشانديز 2200 فاكتور 134 réglé 1500 درهم en espèces le reste à crédit. donc le 12 1 دار واحد الفوند مارشانديز فوند مارشانديز دار واحد 2200 réglé 1500 هادو espèces le reste à crédit. يعني 2200 moins 2200 moins 1500 تلقى 700 درهم à crédit. فوالا دونك هنايا دار واحد الفوند مارشانديز 2200
تخلص اسبيس و لو ريست ا كريدي. دونك هنا غادي نفتحو عاوتاني 3 كونت. كاين ديال الفونت مارشانديز اللي هو 2200 وكاين كليون كيسالي 700 وكاين لا كيس دخلت ليه 1500 كيس كريدي دي بي كريدي دي بي كريدي. هاد لي كونت اللي خصنا نديروهم عاوتاني في الجورنال. دونك هنا كليون كيس وهنا فونت مارشانديز. دونك كليون عندنا 700 كيس عندنا 1500 2200 مارشانديز. دونك هنا كملت عاود غادي نديرو السولد ا روبورتي باسكو ما عندناش حل. السولد ا روبورتي حتى هنايا نحسبو هادو نديروهم هنا الفوق ونتبعو عاوتاني لي زوبيراسيون ديالنا. السولد ا روبورتي حيت السبورة شوية صغيرة لكن اللب هو نفهمو الدرس. دونك غادي نديرو السولد ا روبورتي 21 550 الاخر 550 نفس الشيء. دونك غادي نسويفيو لوبيراسيون ديالنا. دونك هنا نمسحو هنا عاوتاني دائما غادي نحتفظو بداك الجورنال وغادي نسويفيو لي زوبيراسيون ديالنا تنكملو الجورنال تنكملو لي زوبيراسيون ديال لي زونتربريز. بطبيعة الحال هادو كنديرو فيهم لي نيميرو دو كونت ديال لي كونت. دونك لوطريز 1 دار انا achat d'un micro-ordinateur 6500 dirhams réglé par chèque bancaire. La date suivante, le 13-1. دار واحد l'achat de micro-ordinateur. شرا واحد l'ordinateur. Il a achat d'ordinateur. achat PC. يعني شراه ب 6500 درهم. réglé par chèque bancaire خلصوه بلا بنك. دونك هنا غادي نفتحو واحد لو كونت. دونك ماتيريال دو بيرو achat ماتيريال دو بيرو. دونك هنا غادي نديرو الديبي كريدي ماتيريال دو بيرو وهنا لا بنك. دونك الماتيريال دو بيرو هي البيسي غادي شراها ندير 6500 شراها بلا بنك 6500. دونك هنايا غادي نفتحو الكونت ديال الماتيريال دو بيرو matériel informatique. Voilà. Matériel informatique. Matériel informatique. Cela 6500. Cela la banque. 6500. Donc les billets. هو chèque numéro 135 309 chèque 135 309 là هو les billets. Donc l'opération suivante flot 14 vente de marchandises 4100 facture numéro 135 réglé 1100 en espèces et le reste à crédit. هنا دار واحد الفونت مارشانديز في لو 14 خلينا واحد لوبيراسيون نكملو في لو 14 دار واحد الفونت مارشانديز 14 دار واحد الفونت مارشانديز. دائما فونت مارشانديز الا درنا فونت مارشانديز ديما غنقراو لوبيراسيون اللي دارت الشركه باغي نحاول نفهمو عاد نحطوه في الجورنال. ما يمكنش لينا ندخلو في الجورنال مثلا ونكتبو واحد لوبيراسيون نبقى نضرب عليه وندير هكا. هذا ماشي جورنال يعني ما خصوش يكون فيه شي وسخ في الجورنال. خصو يكون نقي باش الا بغيتي دير لو كرون ليبر
تهز لي كونت من هنا ودير لو غرون ليبر، ابغي دير لا بالونس، ابغي ديتيرميني لو ريزولطا، لان ما يمكنش ديتيرميني لو ريزولطا الا ما دزتيش في هاد المراحل هادو اللي كنديرو حنا حاليا. دونك لو 14 دار واحد الفون دو مارشانديز اللي هي 4100. هاد 4100 تخلصات باش اونيسبيس، تخلصات اونيسبيس واحد 1100 اونيسبيس، اي لو ريست توجور ا كريدي. نعرفو هاد لو ريست شحال عندنا هنايا 4100 موان 1100 اللي خلصنا، غادي تبقى 3000، هي 3000 ا كريدي. دونك هنا غادي نفتحو شحال من كونط غادي نفتحوه؟ نفتحو 3 كيما القاعدة ديما 3 لي كونط. وحدة غادي تكون فون دو مارشانديز خرجات، غادي تكون في الديبي في الكريدي 4100. اسبيس تخلصنا اسبيس كيس، ديما اسبيس كيس 1100 دخلت لها كيس. اكريدي كليون دا السلعة مازال ما خلصهاش، غادي تكون عنده غنسالو ليه 3000 درهم. دونك غنجيو للجورنال، غادي نشدو لي كونت ديال لي ديبيتي ديما اللي كاينين في الديبي هما اللي غنديرو في الجورنال في الموان الاولين. دونك غنبدا بكليون كيس، كليون 3000 كيس 1100. هنا درنا فونت مارشانديز اللي هي 4100 المجموع ديال هادو. فوالا ليبيلي فاكتور نيميرو، فاكتور نيميرو 135. فوالا غادي نجيو dernière opération اللي هو لو 15 Le 15-1, encaissement d'une créance client 7500 dirhams. Encaissement créance client 7500 dirhams. هنا تخلصنا من واحد الكريدي ديال الكليون 7500. دونك هنا يعني غادي نفتحو شحال من كونت. انكيسمون كليون، انكيسمون يعني ريكوفرومون كليون. انكيسمون كليون غادي نفتحو دو كونت، يعني انكيسمون ديال كريونس كليون يعني غادي نديرو كليون، نديرو هنايا كيس حيت كاين انكيسمون تخلصنا بانكيسمون خلصنا. دونك كليون غادي يكون ناقص ب 7500 ولا كيس غادي ديبيتي ب 7500 ديبي كريدي، دائما الكونتر بارتي ديبي كريدي. انكيسمون ندخلو الفلوس لاكيس 7500 كليون نقص ب 7500. دونك هنا غادي نجيو عاوتاني نبدا بالكونت ديبيتي هي لاكيس هي 7500 وهنا كليون غادي نقص ب 7500 وهنا ليبيلي pièce de caisse numéro pièce de caisse numéro 46. Voilà. Après انتهى الجورنال، هنا الجورنال انتهى. دونك غنديرو حنا انتهينا الجورنال كان جو مي يقدر نديرو 16 17 18 19 يعني لو السولد هنايا الاخر solde à reporter يعني à reporter هادو زائد هاد السولد الاخر زائد هذاك غنلقاو فيه 2288 و 350
ديجا انا درت ليكزيرسيس 288 350. هذا هو السولد اللي خص يكون في لافان ديال الجورنال. فوالا 288,350 288,350. دونك في الحصة المقبلة إن شاء الله حنا درنا الجورنال. في الحصة المقبلة إن شاء الله غادي نديرو لو غرون ليفغ اللي هو بحال هاد الطريقة هادي. كلشي اللي كنت غادي نفتحهم على هاد الطريقة هادي: ديبي كريدي لانتيتولي دو كونت بحال مثلا لا بونك. وهنا غادي نديرو لو السولد انيسيال، وهنا في الوسط لي موفمون اللي درنا كلشي في ديك 15 يوم لي موفمون. بغي في لافان غنديرو لي السولد، يعني سواء يكون سولد ديبيتور او سولد كريديتور، يعني غادي نسولديو الكونت. وهنا هاد ثلاثة لي زوبيراسيون غنديروهم في لا بالونس. غنديرو لو السولد انيسيال وغنديرو لي موفمون وغادي نديرو لي السولد في كريديتي او ديبيتي في لا بالونس. تيرمينو لو ريزولتا ديالنا. كنتمنى تعجبكم هذه الحلقة إن شاء الله. إلى حلقة مقبلة إن شاء الله. رمضان كريم، وكنتمنى لكم إن شاء الله الخير. كل عام وأنتم بخير.